أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقبل بها دعاءنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسمع بها استغاثتنا ونداءنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسلم بها إيماننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقوي بها إيقاننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تستر بها عيوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها من اكتساب السيئات. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توفقنا بها لعمل الصالحات. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تفلح بها عما يرضينا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكسب بها ما ينجينا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجنب بها عنا الشر كله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها الخير كله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحسن بها أخلاقنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصلح بها أحوالنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعصمنا بها عن المعصية والغواية. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترزقنا بها اتباع السنة والجماعة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبعدنا بها من اقتران الآفات. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكلأنا بها عن الزلات والهفوات. اللهم صل على سيدنا ونبينا
محمد صلاة تحصل بها آمالنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تخلص بها لك أعمالنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجعل بها التقوى زادنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تزيد بها في دينك اجتهادنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترزقنا بها الاستقامة في طاعتك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها الأنس بعبادتك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحسن بها نياتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحسن بها إخلاصنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها أمنيتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجيرنا بها من شر الإنس والجان. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعيذنا بها من شر النفس والشيطان. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها من الذلة والقلة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعيذنا بها من القسوة والغفلة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها عما يشغلنا عنك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توفقنا بها لما تقربنا منك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجعل بها سعينا مشكورا وعملنا مقبولا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها عزا وقبولا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقطع بها عمن سواك احتياجنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تديم بها بنعمائك ابتهاجنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة
تكون بها في جميع أمورنا وكيلا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكون بها لقضاء حوائجنا كفيلا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعيذنا بها من جميع البلايا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها جزيل العطايا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترزقنا بها عيش الرغداء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها عيش السعداء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسهل بها علينا جميع الأمور. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تديم بها برد العيش والسرور. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبارك بها فيما أعطيتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها الرضا بما آتيتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تزكي بها عن الهوى نفوسنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تطهر بها عمن سواك قلوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصغر بها الدنيا في عيوننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعزم بها جلالك في قلوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترضينا بها بقضائك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توزعنا بها شكر نعمائك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصحح بها توكلنا واعتمادنا عليك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحقق بها وثوقنا والتجاءنا إليك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجيرنا بها ما فات منا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة
تعيدنا بها من العجب والرياء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها من الحسد والكبرياء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكسر بها شهواتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجزئ بها عاداتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصرف بها عن الدنيا ولذاتها قلوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجمع بها في الاشتياق إليك همومنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توحشنا بها عمن سواك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تونسنا بها بقرب ولائك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقر بها في مناجاتك عيوننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحسن بها بك ظنوننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تشرح بها بمعرفتك صدورنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمدا صلاة تديم بها في ذكرك وفكرك سرورنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترفع بها عن قلوبنا الحجب والأستار. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمتحنا بها شهودك في جميع الآثار. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقطع بها حديث نفوسنا بأعلامك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبدل بها هواجس قلوبنا بإلهامك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تفيض بها علينا جذباتك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تشملنا بها بنفحاتك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحلنا بها منازل السارين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترفع بها منزلتنا ومكانتنا لديك.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة أسحق بها في إرادتك ما لنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمحق بها في أفعالك أفعالنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تفني بها في صفاتك صفاتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمحو بها في ذاتك زواتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحقق بها إليك لقاءنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تديم بها بتواتر أنوارك صفاءنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسلكنا بها مسلك أوليائك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تروينا بها من شراب أصفيائك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توصلنا بها إليك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تديم بها حضورنا إليك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تهون بها علينا سكرات الموت وغمراته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجيرنا بها من وحشة القبر وكربته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تملأ بها قبورنا بأنوار الرحمة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجعل بها قبورنا روضة من رياض الجنة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحشرنا بها مع النبيين والصديقين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبعثنا بها مع الشهداء والصالحين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها قربة وشفاعته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تفيد بها علينا بركاته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها من كل سوء يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد
صلاة تشملنا يوم الجزاء بالرحمة والكرامة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تثقل بها ميزاننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تثبت بها على الصراط أقدامنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تدخلنا بها جنات النعيم بلا حساب. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبيح لنا بها النظر إلى وجهك الكريم مع الأحباب. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تنحلنا بها محبة آله وأصحابه أجمعين. اللهم نتوسل إليك بسيد المرسلين وشفيع المذنبين نبي الرحمة وشفيع الأمة. اللهم بحرمته عندك وبقدره لديك نسألك الفوز عند القضاء ونزول الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. ونحن عبادك الضعفاء لا نعبد سواك ولا نطلب إذا مسنا الضر إلا إياك فآمن روعاتنا وأجب دعواتنا وقض حاجاتنا فاغفر ذنوبنا واستر عيوبنا يا رحيم يا كريم يا حليم وارحمنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير نعم النصير. يا علي يا عظيم يا عليم يا حكيم. اللهم إنا عبيدك وجند من جنودك متعلقون بجناب نبيك متشفعون إليك بحبيبك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وأرض عن آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وسوسة
تباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لقارئه ولكاتبه وارحمهم واجعلهم من المحشورين في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يوم القيامة بفضلك يا رحمن يا رحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله